جهاز تنصت يوضع تحت الطاولة. هلا بدنا نتعلم كيف بدنا نحط جهاز التنصت تحت الطاولة. طبعا بدي ارجع اذكر بهذا الجهاز طبعا بتطلبوا من عندي عبر الواتساب. نحن غير مسؤولين عن اي جهاز يشترى من خارج القناة. مميزات هذا الجهاز: خفة وزنه، طوله يلي هو بيطلع تقريبا قد نص حجم الاصبع او 3/4 تقريبا، بالاضافة اكيد لانه بسجل بصوت ولا اروع من هيك، صافي جدا جدا جدا. حنشوف كيف بدنا نحطه نحن تحت الطاولة. طبعا اذا قلنا هيدي هي الطاولة هون، اوكي، منلزق تلزيقة بشكل معين ومنخلي هيدا الميلة، هالميلة اللي هون لهالجهة، مش لهديك الجهة، بنخليها لهيدي الجهة. هون عنا البلس والماينس، بنحطه بهيدا الشكل. بهالشكل ما ببين انه عنا جهاز تنصت تحت الطاولة بكل بساطة. وبس بدنا نسترجعه سهلة، بنحط ايدينا هون وبنسترجع الجهاز.